البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي بديت لكم هذا الفيديو هذا. بعدا كنشكركم بزاف بزاف، كنشكر جميع المتتبعات الغزالات ديالي، القدامات والجدادات. كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الحلوة اللي قديمة تشهيتها وقلت غنشاركها معكم ان شاء الله. مقادير خفيفة وسهلة مهله، ويلا معايا دابا باش نوريها لكم. كما كتشوفوا البنات، غادي نحط لكم مقادير مضبوطة، يعني مضبوطة نيت نيت. كتجي واحد الحلوة يا سلام، انا غير تشهيتها ودرتها. عندك 3 البيضات، كاس ديال دانون ديال ال vanille، كاس ديال الزيت، 3 الخمارات حمرين، 2 vanille على حسب الذوق، شوية الملحه، شوية الحامض محكوك، عندكم حتى الليمون، الليمون كتجي فيه زوينة واعره، والسكر على حسب الذوق اللي بغيتي. هو كيدار فيها كاس ديال السنيده. صافي، كتخلطي دوك المقادير كاملة والكاكاو المر بطبيعة الحال اللي ضروري منه باش نديرو شكل بالكاكاو المر وشكل بالبيضه، غتقسموهم. المهم كديري la quantité اللي بغيتي. ها انت كتشوفي هنايا درت دانون هنايا كما كتشوفوا في الاخر، وغادي نبدا نجمع المقادير كلها كما كتشوفوا كنطربها. عندكم داك ال fouet قادوها به، ما عندكمش ديروا غير يديكم. انا كتعجبني يديا، ما كاين ما احسن من اليد انك كتحكمي في كل شيء. صافي، درت الفانيات هنايا، واحسن vanille تاخذوا يا البنات هي انكم تاخذوا ديال العبار. انا راه كناخذ ديال العبار، ومن جيت نقلب لقيتها تقادات ليا. ديال العبار فن في كل شيء، لا في الكيك لا في الحلويات لا في كل شيء. والدقيق هنايا كتشوفوا الدقيق الممتاز، يعني ال force ممتاز. كما كتشوفوا كديري على حسب الخليط، يعني ما تكونش قاصحة وما تكونش عاوتاني مطلوقه بزاف. كديريها باش تجيك رطبه وتجيك هشيشه. كديري على حسب وكتقسمي الخليط، كتقسميه على جوج، وحده كديري فيه الكاكاو المر وحده كديري فيها، كما كتشوفوا درت فيها الكاكاو المر وحده كنخليها بيضه. ولا بامكانكم انكم تضبلوا المقادير. كما كتشوفوا هنايا رانا طلقتها غير بالدلاك واحد شوية وبديت كنحط وحده فوق وحده كما كتشوفوا في هاد اللاطه هذه ديال الفران. المهم كما بغيتو ديروها نتوما ديروها. صافي، وكندير طبقه فوق طبقه. هذه كتعجبني الصراحه، عرفتي علاش؟ كنخليها في الدار على حساب كيجي عندك شي حد ولا مثلا كتبغيها لراسك لمالين الدار، كدي منها شوية لهذا الا كنتي خدامه، ولا الوليدات اللي جاو من المدرسة كيديرها ليهم في ال goûter. المهم كتبقى عندك شي حاجة في الدار وصافي، الا جا عندك شي حد ما كتحطيش ليه الطبيله خاويه. صافي، هنا درت طبقه فوق طبقه. راه هذه معروفة، غير قلت نشاركها معكم وصافي. كتعرفوني انني كنشارك معكم اي حاجه. والناس اللي قالوا لي عافاك تبداي تكثري لنا من الروتينات ديال الكوزينة وداكشي، ان شاء الله غنبدا نكثرهم لكم، لانني عندي متتبعات غزالات ما شاء الله. عرفتي كل وحده واش نقول لكم، تبارك الله عليكم. هنا كما كتشوفوا درت طبقه في ديال الكاكاو والطبقة الاخرى كما كتشوفوا بيضه، ومن بعد غادي تثقبوها بال fourchette مزيان مزيان باش ما تنفخش ليكم وتبوق. صافي، كنثقبها بال fourchette القدر اللي بغيتو. صافي، من بعد اشنو كدير؟ ملي طابت كنحضيها حتى كطيب، كندهنها بال confiture، يعني confiture كما كتشوفوا ال confiture ديالنا العادي، وكندير عليها الكوك. صافي، وكديريها بالكوك وكتبداي تقطعي فيها، ولكن كخلوها حتى كتبرد. انا خليتها حتى بردات عاد باش بديت كنقطع فيها، والصراحة عجباتني النتيجة النهائيه. هذه حلوة كنت كديرها لنا اختي، والصراحة عرفتي فنه فنه يا البنات، عرفتي احسن ما غادي تجربوا. شوفوا كي جات منفوخه، عمرت لي الطبيصيل وعجباتني الصراحه. وهذا ما كان. كما كتشوفوا كنبغي ننوع لكم مرة مرة وكنبغي نعطيكم شي معلومة سهله، وهذه حلوة سهلة اي مبتدئة بغات ديرها ديرها. انا اللي طالت مرة كنجربها وخديت المقادير من عند اختي، كل وحده كيفاش كدير المقادير ديالها. كاينه كل وحده، كاين اللي كتخدمها بالليمون، بكاس تاع الليمون، كل وحده وشنو كدير فيها. انا جربت هاد المقادير هادو، الصراحة جاوني زوينين، جاوني le goût ديال ال vanille زوين وديال دانون كما كتشوفوا. وهنايا عمرت ليا لاله الطبيصيل، وكنقول لكم سمحوا لي اللي كتوحم تسمح ليا، وبصحتكم وراحتكم نتوما. هادشي اللي كنقول لكم دائما، بلا بيكم راه ما غاديش نكون، لانكم عندي متتبعات غزالات كيتسناوني دائما انني شنو غادي نحط، شنو غادي نشارك معاهم. وكما قلت لكم يعني كتخليها حتى كطيب، كديري la quantité اللي بغيتي. شوفوا الا بغيتو تدوبلو حتى المقادير كدوبلوهم، كتجيكم زوينه. كديري 6 البيضات، 3 البيضات، كديري 6 البيضات وكتجيك واحد la quantité زوينه. هنا ساليت يا لاله، عمرت ليا الطبيصيل وشوفوها كي جات. صافي درت ليها السلوفان وخليتها في الطبيصيل هكاك صافي وخليتها. وهنايا غادي نخرج دابا كما كتشوفوا، غادي هنايا المهم خرجنا كما كتشوفوا. عرفتي المهم حنايا وصلنا، هذا ما كان. المهم جينا لهنايا الالعاب، لعبوا واحد شويه. المهم الوليدات جبناهم، راه دابا شي 11 ونص، جبناهم باش يلعبوا واحد شويه. ها هاجر صافي، ها هبه واحد شويه صافي. كما كتشوفوا المهم انا لبست عليا غير كما كتعرفوا هنايا الالعاب تاع الوليدات صغار صافي. وهنايا البنات كما كتشوفوا غادي نخرج دابا ولبست عليا حوايجي. كما كتشوفوا دابا بقيت البرد هادي، كما كتعرفوا ضروري ما اننا نلبسوا الجاكيطات ونجبدوا المونطوات، واخا ما كاينش داك البرد بزاف بزاف، ولكن كتحسي بالبرد. هنايا درت l'écrou ديالي كما كتشوفوا، ما كنزيد عليها حتى شي حاجه. درنا دورية شي حبيبات هنايا البنات كما كتشوفوا. هانتوما شوفوا، شفتوا كي دابا بانت لكم اللمعه، شفتوا ديك الحبيبات ناضوا ليا غير هنايا، ناضت ليا عاوتاني وحده هنايا. المهم علينا درت ال fard à joues شويه صافي. درت قلم ابيض كما كتشوفوا، قلم ابيض كيجي زوين في العين، جربوه يا البنات كيجي واعر، كيبان لك مكياج خفيف وانيق بزاف. كيجيني التساؤل على هاد الغسولات هادو، بزاف البنات كيقولوا لي عافاك ورينا زعما الفرق بيناتهم. هانتوما كما كتشوفوا هذا غسول يومي للوجه، كيتحكم ليك في اللمعان ديال البشره، يعني اللي عندها البشره الدهنيه تستعمل هذا كما كتشوفوا، هو هذا تستعمل هذا، كتغسلي به وجهك قبل ما كديري شي écrou، ولا مثلا كنتي خارجه شي عرس وباغا ديري شي ولا عندك شي مناسبه وباغا ديري fond de teint، اشنو كديري؟ كديري هذا. علاش؟ حيت ما تيخليش لك وجهك واخا ديري écrou. ها نتوما انا واخا دايره l'écrou كتشوفوا ديك اللمعه، ها كتشوفوا ديك اللمعه راه عادي، يعني راه ماشي شي حاجه لانه غادي نعرق وغادي تهبط ليا بالعرق، لا ابدا، كتبقى هي كما كتشوفوا دابا حتى كنرجع. وهنايا كما كتشوفوا هذا مقشر، هذا مقشر، هذا غسول، هذا مقشر يومي حتى هو كيتحكم باللمعان ياك. هذا مقشر وهذا غسول، هذا كتغسلي به، هذا كتقشري به البشره ديالك، يعني كتبقاي تقومي به البشره ديالك بهذه الطريقه هذه. هذا غسول كتغسلي به وجهك، بجوجهم غادي ينفعوكم ديال كليكلير. انا قليل فيهم والو، غادي ناخذهم لانهم زوينين، ما كينوضوا حبوب، ما كينوضوا حتى شي حاجه. علاش؟ لانه خالين من الزيوت. الاغلبيه كينوض فيهم الحبوب، علاش؟ لان البشره ديالهم اغلبيه كتكون بشره دهنيه ولا حساسه، ولكن 90% كتكون دهنيه. علاش؟ لانها كتفرز لينا دوك الدهون، ومنها بعض المرات الدهون كيتمركزوا منهم انها من الماكله، من كثره الدهون. يعني حتى الا كتاكلوا الفرماج ولا شي حاجه، انا دابا غير ناكل الفرماج غادي يخرجوا فيا حبيبات صغيورين. هادي الله ما برات ليا كما كتشوفوا، والله بدات كتحيد بشويه بشويه. كما قلت لكم هادو غينفعوكم بزاف بزاف. هذا مقشر، هذا غسول، وهذا كيليق حتى البشره، نقول لكم حتى البشره الحساسه، يعني ما فيهش الزيوت، خالي من الزيوت. اي حاجه خاليه من الزيوت راه مزيان، وما كينشفش البشره، ما كينشفهاش نهائيا. باش تقولوا لي لا راه غيرجع لك جافه، لا، غير مالين البشره الجافه ما يستعملوش، لان البشره ديالهم اللي كانت جافه كتبان لهم فيها القشره، كتبان لهم انها كتقشر ليهم. يستعملوا شي حاجه مرطبه، يعني يرطبوا بالليل وياخذوا شي غسول اللي يتناسب ليهم مع البشره ديالهم. وهذا ونقول لكم واحد القضيه، احسن حاجه باش انكم تفادوا ان l'écrou ما تبقاش مزيته لكم، واخا بعض les écrous كاملين la plupart فيهم l'hydratation، يعني ديك الماده مرطبه كترطب لينا البشره ديالنا. ونزيدكم انه حاولوا ما امكن ان ملي تاخذوا شي كريم. بحال هذا مثلا ديال بيوديرما اللي كنستعمل انايا كما كتشوفوا، هذا اللي كنستعمل. حاولوا ملي انكم تستعملوا بحال هذا، خذوا هادو خاليين من الزيوت، كينقيو لكم البشره. راه انا جربتهم مرارا وتكرارا، راه اي حاجة.